المشغل اللي عنده 3 ديال المحلات اللي خدامه عنده السيده في كاش بليس. وقع خصومه بيناتهم، شوف اشنو بيناتهم. دخلتي سديتي الباب شديتيها لداخل وعندك السلاح الابيض ووجهتي لها عده طعنات اللي تسبب في الوفاه ديالها. انا لله وانا اليه راجعون. حشومه وعيب وعار حنا كنشوفوا بحال هذا الشيء، حنا في منطقه جوهره بحي مولاي رشيد، منطقة حي مولاي رشيد. حنا في جوهرة منطقة حي مولاي رشيد. رجال الأمن، قوات المساعدة، رجال الوقاية، السلطات، كل شيء. السلام عليكم خوتي خواتاتي. هاد الشيء هذا ولا تيخلع في مولاي رشيد. واحد السيد اللي صفاها لواحد البنت اللي مازال صغيره الخوت. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمها. وكملوا هذا الفيديو هذا حتى الأخير وبارطاجوا هذا الفيديو. خبر مفجع اخو، والله العظيم هذا الشيء ولا يخلعنا. مع رئيس جمعيه المدينه الجديده هادشي ولي يخلعنا والله لولا المفاجاه. في الاول شنو سمعتوا؟ دابا حنا جاو خوت اخوان، جاو المواطن جا كان صداع لداخل، كان صداع ساد عليها. جا المواطن حبس كل شيء الباب، ناض المخزن عيطوا القوات الوقايه المدنيه. جا المخزن هو الاول باش عيطوا فرقعوا الباب دخلوا شي 4 سوايع مع 3 سوايع. هو مدخلها تيضرب فيها. واش هو مات ولا ما ماتش؟ واش هذا اللي كيضرب فيها هو صاحب المحل؟ هو مول المحل، هو المسؤول. علاش غيكون في نظرك؟ الله اعلم. داكشي غامض باقي ما عرفناش علاش. واش ما كاينش شي حاجه انها تسهل انك دير المشغله؟ لا يمكن. تعدوا وحرامي هذا اللي دار هذه القضيه. حرامي دريه خدام على والديه اللي كاينه عندهم، خدامه عليهم مسكينه، هي اللي تصير عليهم هي كلشي. راه شفنا الاب ديالها كلشي كيبكي هنايا. خوتها باقي يقراو، ماشي شي الناس نيت، اما مساكن. المفاجاه اللي طرا عاوتاني مشكل بواحد 400 درهم سيمانه. نعطوك اللي بغى يجي كيفاش يطرا هذا المشكل ما غاديش يطرا. شنو سمعتوا؟ مفاجاه صاحبي. شنو سمعت السيده غوت ماتت؟ اخوان ماتت الدري. دابا عيطوا على التشريح قالت هي ماتت. هو باقي واقيلا هو في خطر. ضرب راسو. ضرب راسو، كسر راسو، ما عرفناش علاش. تعدى عليها مسكينه. حنا شفنا قبيله ملي رجال الامن حلوا الباب ودخلوا، شفنا العائله ديال الاب والام كيبكيو والمواطن تا هو مسكينه من الصباح هو واقفه. عيالات هو الناس في الاول كانوا كيسحبوا السرقه. سامع حنا الشفار. ما عمرك كنتي تتوقع بانه يكون صاحب المحل غيتعدى. ما سمعناش مول المحل غادي يتعدى. والله الا حشومه عليه. تعدى عليها مسكينه الدريه باقا صغيره. وهما الامن شو دايرين فيهم مساكن سعاده القايد. رجال الامن رغم ان جاو في الوقت ولكن هو كان هاز السلاح الابيض. ماشي السلاح 4 جناوه ماشي واحد، 4 جناوه. 4 خرجوهم بالزيت مغطينهم 4. مشكله وبعقلو هذا ماشي وكاف. مشكله. المحلات ديالو كامل. عندهم محل هنا، عندو 3 المحلات. هادو ديالو دار الحد للراس. ودابا هذا دار طاري شي مشكل الله اعلم اخويا. والسلام. واش بعقلو ولا مريض؟ مريض ما والو. لا تنشوفوا ديما مريض عقليا، حتى واحد بعقلو ما يتعداش على واحد خدامه عنده. لا ما ماشي مسطح. حنا اللي مسطحين بحال اللي عندهم العائله ديالهم البركه في راسكم. الله يصبركم والله يغفر لها. داروا المخزن اللي في جهدهم باش يعتقوها. ما كاين لا شيء ولا الله يرحمهم. كما كتشوفوا معنا مشاهدي قناه شوف تيفي، المعطيات الحقيقيه جات الشرطه التقنيه والعلميه حاضره كيديروا الخدمه ديالهم. هذا واحد المشغل اللي عنده 3 ديال المحلات اللي خدامه عنده السيده في كاش بليس. وقع خصومه بيناتهم، شوف اشنو بيناتهم. دخلتي سديتي الباب شديتيها لداخل وعندك السلاح الابيض ووجهتي لها عده طعنات اللي تسبب في الوفاه ديالها. انا لله وانا اليه راجعون. حشومه وعيب وعار حنا كنشوفوا بحال هذا الشيء. حنا في منطقه جوهره بحي مولاي رشيد، منطقة حي مولاي رشيد. حنا في جوهرة منطقة حي مولاي رشيد. رجال الأمن، قوات المساعدة، رجال الوقاية، السلطات، كل شيء.
كل شيء حاضر. كما كتشوف فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء اخويا، شنو بان لك في هذه الفاجعه هذه؟ هذه الفاجعه انا على حسب ما قالوا لي دابا الدراري اللي كانوا حاضرين ان البنت بعدا درويشه مسكينه خدامه على راسها كتسكن هنا في الجوار. صاحب 3 هو المحلات، عنده 3 ديال الوكالات. قال لك واحد الولد قال لك عاد الصباح خدا من عندها، اهلا كي داير اخويا العزيز، عاد الصباح خدا من عندها الفلوس، سيده عادي جدا، حتى كيسمعوا الغوات شي بنيه كتعوت من الفوق من الشبيك، عتقونا هي والاب ديالها، جاو رجال الامن راه لقاو البنت بحال حرجه. كان سد عليه غالبا الدريه ماتت، كيقولوا انها ماتت. عيطنا وتواصلنا انها توفات. المقصود هي في المية غتكون لا الماء. انا عيطت كما كتشوفوا معنا قائد ديال الملحقه وسيد رئيس الدائره حاضرين. كما كتشوفوا معنا يعني فاجعه فاجعه فاجعه. فاجعة وقعت، فاجعة وقعت. هادشي سعيد زعما راه ما يمكنش، هادشي راه خطير بزاف، حيت اش غيكون كاع باش اننا نوصلوا ان الروح تزهق. وقع خصام، وقع شجار، بنادم كيخرج كيبدل ساعه اخرى، وخصوصا هو صاحب نفوذ، يعني عنده هو المشغل وعنده محلات. شنو غتقول لي مسكينه لا حول لها ولا قوه. 400 درهم ولا 500 درهم السيمانه ثانيا هذا السيد عنده كريديات بزاف ما باش يعرف بنادم. لا باش نقول لك راه الاغلبيه ديال هاد اصحاب الوكالات ديال تحويل الاموال كيكونوا عندهم مشاكل. هادشي راه حنا دائما سعيده كنشوف كنديروا معاهم وقت. ما تخليكش انك توصل انك تجيب السلاح الابيض، باش السلاح الابيض باش تقتل الناس تعدى عليهم. تخيل ان هي داخله لداخل وهو ساد عليها، والوالد ديالها كيبكيو على برا والديها كيبكيو. ولكن خاصنا نعرفوا السبب، اما السبب ما بين السبب. دابا ما بقى لا سبب لا والو، روح مشات مع الله سبحانه وتعالى عدلوا وغادي يتحاسب. قتلها. السبب كنا نعرفوه ملي كان يكون موقع والو، خصام عادي وشي حاجه، ولكن ما عرفناش علاش هادشي. والله هادشي ولي يخلعناش. شوف انا نخدموا وليداتنا نولوا نخدموا يموتوا. والله ما كذبش، انا نخدموا وليداتنا يقتلوا. الشاب قاصر، واليوم ايضا قتل ديال واحد الشابه. صراحه الامن ديال مولاي رشيد الله يكون معاهم. هذا لا يعني على ان الامن راه ما كاينش وما دايرش الخدمه ديالو، بالعكس الامن راه خدام، وحنا تنشوفوا دوريات اللي كتدور بشكل مستمر. ولكن هنا غنطرح التساؤل، واش ليفيكتيف قاد منطقه مولاي رشيد؟ لان هذه الجرائم اللي كنسمعوا بهذا الحجم ما يمكنش جريمتي قتل ما بين ليله وصباح. هذا الشيء راه خطير بزاف. ربما كاين ما ليفيكتيف قليل، واش تنشوف ان مولاي رشيد كبيره. الزهراء هو ساد عليه داخل، والاب ديال الدريه كيبكي على خوته. راه ما يمكنش نديروا بوليسي على كل مواطن باش اننا نقصوا من معدل الجريمه. خلل ما يمكنش نعطيو مبررات على القتل، غنقولوا ليفيكتيف ما كاينش. ولكن واخا يكون الامن كثير، واش حنا كل مواطن غنديروا؟ حنا سيرين كندويو عليها. راه من قبيله هذه الثانيه ديال المرات وما كيشيروا بالحجر هنايا. انا بعدا اصلا حسن عوان الثانيه ديال المرات، هذه الثانيه ديال المرات. ما فهمتش انايا. دابا الغريب في الامر هو الناس كدير خدمتها ووحدين كيشيروا بالحجر. ما فهمتش انا هاد الناس والله ما فهمتهم والله. راه من قبيله هو كيتشير. واحده اخرى ثاني ضربات. هذا رد البال. خطير هادشي اللي واقع في
الدائره اللي تابعه لحي مولاي رشيد. راه جات من تما قبيله جات وحده بحال راه كاينين ثانيه ديال المرات. راه خاص دابا عرفتي شنو راه كارثه الخوت. ولينا تنشوفوا هاد الجرائم اللي ولات عندنا بزاف الخوت. هاد السيد هذا اللي صفاها لهاد البنت هذه اللي خدامه معاه للسيمانه ب 400 درهم للسيمانه، وبزاف الشهود اللي قال لك هاد السيد هذا عنده كريديات بزاف. واخا يكون عندك اخويا كريديات بزاف ما تصفيهاش هاد البنت هذه مسكينه اللي خدامه معاك غير في المحل، صفيتيها ليها بدم بارد ما حشوماش عليك، وخليتي الاب ديالها والام ديالها والخوت ديالها تيبكيو. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاد الشيء هذا اللي تنشوفو اللي ولا تيخلع، ولكن الحمد لله الأمن اللي بالزربجة وفرعوا عليه الباب، ولكن هو من ضرب البنت صفاها ليها حتى هو بغى يصفيها لراسو، ولكن هو مازال ما بين الموت والحياة. وتحياتي لكم، مازال نحطوا لكم الجديد في هذه القضية ديال الخوت، وتحياتي.